السلام عليكم الحادكات. البارح وريتكم داك الخبز مع الحريره وكلشي طلبوا ليا، ودابا بغيت نعجنو لكم. غادي نعجن لكم وغادي ندير لكم حتى واحد la sauce بحال هكا، كتجي بحال البيتزا تصاوبوا بها كاسكروط مع داك الخبز نيت، كتجي بحال البيتزا باش ديروا بها كاسكروط هكا ولا في رمضان مع المغرب ولا السحور ولا اللي كان. عندي هنايا الطحين ديال القمح، كندير خميره، الملحة الحية هي هذه، الطحين ديال القمح والنخاله. علاش فرقتهم؟ غير باش تشوفوا راني زعما غادي نديرهم بجوج بيهم، ماشي ندير الدقيق الكامل. صافي، عندي هنايا الخميره البلدية هي هذه، وعندي هنا الماء من القلة. عرفتوا اش غديروا هذا؟ حيت شي شحال من وحده كتبقى تقول لي الطحين كيتقطع لي، العجينة كتبدا تقطع لي منين، حيت زعما ديال القمح كيبقى يتقطع ما كيبغيش هذا. اول حاجة ربيوها قاصحة، زعما شنو هي ربيوها قاصحة؟ العجينة منين تكونوا كتعجنوها ما تكثروش الماء، ديروا غير شوية وفركوا باش يبقى العجينة قاصحة، باش منين تكونوا كتفركوا تبداو تزيدوا الماء شوية بشوية بحال هكا. ما غاديش نكثر انا الماء، غادي نجمع هاد الشيء شوية، حيت غير كتدلك وكتدخل فيها الخميره داك الساعة كتنسجم هكذا شوية بشوية. كنزيدو الماء وحتى هي قاصحة، وعاد كنبقاو ندلكو. هنايا دابا غنبداو ندلكو، حنا كنفزكو يدينا حتى تطلق. اللي فينا شي جنون نبردوهم فيها، حسن نبردوهم في شي حتة اخرى. صافي هكا شوية بشوية، هكا شوية هكا، هي بدات كترخف شوية شوية. في نفس الوقت ها هنايا راه ما كتشوفوها مازال ما كتجمعش، ولكن شوية شوية بدلي كتبدا تجمع. كاين شي دقيق كيكون دغيا كيتجمع دغيا، ولكن واخا ما يكونش كيتجمع اليدين غيجمعوه. هاد الكو غادي يتجمع. الا جاتكم قاصحة في الاول غادي تغطيوها بواحد الغطاء ديال شي طاوه ولا bol ولا اللي كان، وخليوها ترخف وحديتها، تخدم فيها شوية الخميره غترخف. هي بدات كترخف. صافي هكا غادي نكمل الفريك وانا نوريكم نغطيها كناها. انا نخليها بحال هكا. بغيتو دهنوها بشوية الزيت، دهنوها باش ما يدوزلاش الهواء، ما بغيتوش خليوها. انا غادي ندير لها هاد ال bol بحال هكا باش نخلي لها l'espace فين غتزيد، وغادي نخليها تتخمر تتبان ليا ضعف الحجم ديالها، ونرجع لكم. ديالنا اللي كنقول لكم دائما تكون عندكم هي هذه العادية، مطيشه، الفلفله الحمراء. علاش كنديروا الفلفله الحمراء؟ في المذاق وفي اللون، كتعطي داك اللون زوين. لا تدرتو بها اي حاجة، ديروها في بحال التشيشه، في هربل، في les pâtes الا كنتو كتاكلوا les pâtes، اي حاجة ديروها في البيتزا، في كلشي كتجي زوينة، مع البيض كلشي كتجي زوينة. عندي هنا مطيشه ها هي، وها الفلفله الحمراء، وكنزيد فيها فلفله ثومه. عندي هنا الثومه ها هي دي ثومه بلديه، وكنزيد حتى الفلفله حارة. شوف شحال غادي ندير هنا ديال الفلفله حارة باش تجي حارة بزاف، حيت ماشي كلها حارة. وثانيا فاش كطيب وكتطحن كيمشي داك الجهد ديالها شي شوية، ما كيبقاش مجهد بزاف. داكشي علاش بغيت نديرها هكا داكشي كامل. صافي، وغادي نديرها شوية ديال الماء، واحد نص كاس ديال الماء، وواحد المعلقة ديال الزيت البلدية. هذه تكون عندكم دائما، انا قلت لكم دائما غتحتاجوها لكلشي. وبها غادي ندير لكم هاد الخبيزات. كنقطعها غير هكا وما نزولها زريعه لا والو، حيت ملي غادي طيب من بعد غادي نطحنوها. كان الا غتطحنوها بداك الخلاط الكهربائي غتصفيوها، ما كنتو غطحنوها بهذيك الطحانه العاديه، صافي هي براسها كتصفي. وكنزيد شي شوية ديال الزعتر بحال هكا يطيب معاها نيت. الا عندكم الحبق، انا ما عنديش الحبق، زيدوه حتى هو كيجي غزال الحبق مع هذيك كتجي نيت. صافي المهم نزيد شي شوية ديال الزيت البلدية، غير نقيطه غير نقيطه بحال هكا. صافي والماء 8 كاس ديال الماء. نجيب الماء تما داك تبعني 8 كاس ديال الماء. صافي غادي نغطيو عليها نديروها طيب، ومنها غادي قلت لكم هذه دائما تكون عندكم واجدة، كتحتاجوها بزاف ديال الحوايج. ومنها انا بها غادي ندهن لكم داك الخبيزات. ولا بغيتو ديروا حتى هذا حتى البيض طيبوه فيها كيجي زوين الكاسكروط هكا كيجي غزال وكلها فوائد. بامكانكم تزيدوا حتى البصله، غير انا دابا هاد الخبيزات غندير البصله من الفوق، ولكن الا بغيتو ما تبان لكمش البصله بحال دابا بغيتو طيبوها مع البيض ولا شي حاجة زيدوا فيها حتى البصله ولا خيزو ولا، ومنين طحنوا كطحنوها ما كيبان حتى حاجة، كتبان غير sauce tomate. المهم انا نرجع لكم. والعجينه ديالنا ها كي جات، شوفوا تبارك الله كي خامره هانت، ولكن راه خليتها 3 السوايع حيت انا خرجت خليتها 3 السوايع هانت خامره. غادي نديروا لها بحال هكا غير شوية، شتي كي جات. غادي نخويو منها الهواء شوية هكا صافي، وغادي نقطعها على داك الخبيزات اللي غادي ندير بحال هكا. ندير شوية ديال الزيت ونقطع على قدر الخبيزات. بغيتوهم كبارين غتقطعوهم كبار شوية على هكا، بغيتوهم قد هكا ديروهم قد هكا. في هاد الوقت اللي كندير هكا نتوما، حيت دابا غير انا تعطلت برا داكشي علاش ما قليتش سميتو، نتوما تكونوا مقليين. الا كنتو غدير لهم هكا بلا صوص كما قلت لكم، الا بغيتو تخليوهم غير هكا تاكلوهم مع حاجة اخرى ديروهم. المهم الا كنتو غدير لهم la sauce غتكونوا مصوبينها قبل وسميتو، غادي تديروا البصله بحال هكا، الفلفله، زيدوا اللي عجبكم نتوما في الخضرة، زيدوا خيزو، زيدوا القرعة، زيدوا اللي عجبكم. غادي تقليوه هكا شوية مع واحد شوية ديال الزبدة بلديه، وغادي نطحن هاد la sauce اللي صاوبت ها هي دي طابت، وغادي نرجع لكم دابا. هنايا سوطينا داك البصله والفلفله. هنايا عندي شوية ديال les épinards، الا بغيتو تزيدوهم حتى كنطفي البوطه عاد كنزيدهم، حيت هما ما كيحتاجوش الطياب بزاف، وحيت غادي نطيبوهم مع الخبز كنخليو غير داك الطاوه تكون مازال سخونة نحركوهم معاهم هكا حتى هما مفيدين. صافي وكنديرهم هكايا في الطاوه غير داك الصهد ديال هذا، وكنديرو مليحة وبزار. هاد الصهد ديال الفلفله وديال البصله كافي، هما دغيا دغيا كيذوبوا. مطيشه هكا الا كتخليوها هكايا تنشف شوية من الماء ملي كطحنوها، الا لقيتو فيها مازال الماء، حيت حنا ما محتاجينهاش تكون جارية اصلا. بعدا من الاول ديروا غير شوية د الماء، انا كنت درت قبيلة كاس بقات زايد فيها الماء حيت دغيا كطيب. طحنتها كنردها شي شوية تنشف صافي، وغادي نبدا دابا نطيب الخبز ديالي. صافي كندقو هكا على الخبزة ديالنا، كندهنو بشوية ديال الزيت ولا الطحين باش ما تلصقناش، حيت حنا عارفين ما فيها لا طحين لا والو. وكنرققوها بحال هكا. صافي، وكنهزوها بحال هكا ونحطوها. نخليوها غير طيب شوية وعاد نقلبوها. عندي هنا واحد البيضة بلديه حتى هي بغيت نديرها فيها. المهم فاش كتخليوها طيب هكا كتقلبوها بحال هكا، وكتجلسوا النار تكون ناقصه وكتقبوها بحال هكا باش ملي غنفكوا la sauce تدخل فيها. صافي. غادي نهز هاد la sauce بحال هكا، غنكبها هنايا فيها هكا وهي كطيب. هادي غير فكرة ديروها لوليداتكم هكا في العشية في كاسكروط ولا حتى في الغداء. علاش لا؟ حيت ماشي دائما اللحم ولا الحوت، ولا مرة الواحد يدير حوايج مفيدة وفي نفس الوقت سهلة ويبغيوها الدراري. صافي، وكندير فوقها هاد البيض بحال هكا. هاد البيض غير اختياري، الا ما بغيتوش ديرو ما ديروش. وكنزيدو فوق منها شوية ديال الجبن. وها البيتزا المغربية. نقصوا البوطه باش ما تحرق لكمش من تحت. عرفتي كي كتجي مقرمشه ما عندي ما نقول لكم. غادي نزيد شوية ديال الزعتر ولا الزعتره من الفوق، واحد شوية كيزيدها المذاق، واحد الرشيشه بحال هكا. وغادي نغطيها هكا. ديما تبقاو تغطيو هذه، حيت انا هذه ديال هاد المقله تهرست ليا. غتغطي ديما، شوفوا شي حاجة باش كتغطيو زيت، غير باش يرجع ليها داك السخونيه باش يطيب لنا داك الفوقاني. الا كان عندكم الفران مشعول غتهزوها وتدخلوها الفران تحمر من الفوق، حيت من تحت راه طايبه. ما كانش غتخليوها تهدا. غادي نخليها دابا طيب ونوريها لكم. تصاوبوا بها اومليت هكا في الفران. كنشد شوية ديال الزبدة بلديه كندهن بها هكا ال plat اللي يدخل الفران، وكنكب هكا la sauce ديالي. شوفوا هاد اللوينات، ها الاحمر ها الخضر، وتزيدوا حتى هاد البصله بحال هكا و les épinards حتى هما كيجيو زوينين فيها. صافي، كنزيدو داك الساعة البيضات ديالنا. تحرق هذيك، كنكبو بحال هكا. هذه خاصله دابا. شفتي دابا اللي كنقول لكم دائما تبقاو تقلبوا البيض، حيت شي خطرات تلقايها خاصله وتضيع لك كاع داكشي الاخر. صافي، وكتكبي بحال هكا. المهم على حسب شحال بغيتو. وكنزيد فيها هكا حتى هي شوية ديال الجبن بحال هكا. الفران كيكون مشعول، كنزيد شوية الجبن ونخلطو حتى هي بحال هكا. وها لومليت ديالي رائعة وخبيزه سخونة. وهاني غادي نرجع لكم باش نوريكم كلشي. والخبز ديالنا كيجي على هذا الشكل، كيجي غزال. هانتوما شفتوه. الخبز ما ترققوش بزاف كاع، حيت الا درتوها هكا بحال البيتزا رققوها هنايا. الا كنتو غديروا خبز رققوه غير شويه. هذيك اللي بحال البيتزا اللي درنا مع البيض هي هذه، وهذه فيها غير الجبن والخضره، ما فيهاش البيض. هانتوما كي كتشوفوا كتجي مقرمشه ولذيذه لذيذة لذيذة بزاف، مقرمشه من هذا ورطبه من الداخل. هانت تاكلوا عليها صباعكم. هانت كنتمنى لكم توجدوها. وهذه l'omelette غنية مفيده، صالحه حتى للغدا والكاسكروط، العشاء خفيف بحال هكا، الفطور في رمضان اللي كان. المهم هذه هي الفكرة ديال اليوم، كنتمنى لكم توجدوه. الخبز الا كنتم ما باغيينش يكون فيه النخاله، بغيتو ديروه غير بالطحين ديال القمح مغربل ديروه. انا كنبغي دائما بالنخاله باش يكون فيه الفائده. وصافي، بالصحة والراحة وما تمناو ان شاء الله وحتى الفيديو اخر.